سلام حبيبات ديالي، اش اخباركم؟ كنتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم بصحه جيده واحسن الاحوال ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في قناتكم وصفات امل للوصفات الطبيعيه. اليوم جبت لكم وصفه طبيعيه ولكن مختلفه، ماشي بحال الوصفات الاخرين اللي سبق لي حطيت. وقبل ما ندوزو نشوفوا الوصفه ديالنا كنطلب منكم الا كنتم مازالين جداد معايا او لا كتزوروني لاول مره في القناه ما تنساوش تشتركوا معايا في القناه فضلا وليس امرا، وكذلك ما تنساوش تضغطوا على زر الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد من وصفات طبيعيه. وكيف قلت لكم هذه الوصفه هذه مختلفه على اللي سبق لي حطيت. هذه وصفه مجرباها، ماشي انا كنعطيها لبنتي، راه حاليا عندها 6 سنين ونص، كنعطيها لها قبل ما دير 3 سنين في عمرها، او لا فاش كان عندها 3 سنين بالتقريب بديت كنعطيها هاد الوصفه هذه اللي غادي ندير لكم اليوم. واخا بابا النهار الاول بقى يقول لي لا ما مزيانش غتقتليها بهذا الشيء وهذا، في الاخر هو بحث في انترنت ولا هو اللي كيجي يشرب ليها هاد الوصفه اللي غادي ندير لكم دابا. الوصفه ديالنا كتعلق بزيت الزيتون والثوم. الثوم من الاحسن يكون احمر، كاملين كنعرفوا على ان زيت الزيتون عنده فوائد عديده وكيداوي من بزاف نتاع الامراض وكيحمي من بزاف نتاع الامراض كذلك. يعني الفوائد لا تعد ولا تحصى. واخا نقي نهضر ومن بعد نهضر راه ما غاداش نسالي الفوائد ديالو. وكذلك يعني هذه حاجه اللي مذكوره في القرآن. وكذلك الثوم وعنده اهميه كبيره في الحياه ديالنا. وكنصيحه قبل ما ندوز ندير هذه الوصفه هذه، الناس اللي عندهم مشكل نتاع الضغط اللي كينزل بحالي انا ما كنستعملهاش، ما يستعملوش هذه الوصفه هذه. بالعكس الناس اللي عندهم الضغط مرتفع هذه الوصفه هذه غادي تنفعهم بزاف بزاف بزاف. نرجعوا للثوم. في الثوم فهو مضاد حيوي طبيعي اللي كانوا كيتعالجوا به جدادنا شحال هذه، وكذلك كيحمينا من بزاف ديال الامراض، كيحمينا من امراض سرطانيه، كيحمي من بزاف، كيقوي المناعه ديالنا. يعني خصوصا كنشوفوا الاطفال كتكون عندهم المناعه قليله او لا ناقصه في الجسم ديالهم، ومن غير الاطفال راه الاطفال والكبار، يعني بزاف الناس يخافوا ان الصغار يتناولوا هذه المساله. غادي نقول لكم كونوا متاكدين ان بنتي حاليا عندها 6 سنين ونص كتشربها يوميا، لان كيف كتشوفوا وفي نفس الوقت هذه الوصفه هذه كتحمي من كتقلل اعراض الزكام يعني والكحه او لا، يعني خصوصا هذا الوقت اللي حنا فيه دابا البرد دخل، كتجيها الكحه، ولكن كتجيها الكحه اولا الزكام ولكن كتجي بواحد النسبه ناقصه، ما كتجيهاش قويه بزاف، ولانها كتناولها كل يوم كيف قلت لكم كتقوي المناعه. باش ما نطولش عليكم بزاف ممكن تبحثوا على زيت الزيتون والثوم في انترنت او لا فيش ما بغيتو، وغادي تلقاو على انهم مفيدين بزاف بزاف في حياتنا. وبالنسبه للثوم ما يستعملوش الناس اللي عندهم مشكل الضغط نازل كيف قلت لكم، لان واحد المره انا استعملت هذه الوصفه هذه كنت غنطيح في البلاصه، لان ديما عندي الضغط نازل. الناس اللي عندهم طالع يستعملوه ما يخافوش منه. ما غاداش نزيد نشكر لكم في هذه الوصفه، غادي ندوزو ونشوفوا طريقه نتاع الاستعمال. كيف قلت لكم غادي ناخذوا هكا نتاع الثوم. من الاحسن يكون حمر، هو الحمر والبيض مزيان ولكن الاحمر كيكون احسن من البيض. انا سبق لي ونقيته يعني وجدته. غادي ناخذوه بحال هكا ونتقبوه بواحد الفرشيطه اولا الشوكه كامل. انا سبق لي وتقبته كامل هذا الثوم وجدته. غادي ناخذوا قاروره زجاجيه، كنأكد تكون من الزجاج ما تكونش من البلاستيك، وتكون معقمه كذلك، ونضيفوا ليها هاد الفصوص ديال الثوم. حتى نساليو كلشي. وضروري نسدو عليها مزيان ما نخليوهاش محلوله. من بعد غادي نزيد نعمر عليها باش تعمر مزيان. انا خليت داك الفراغ باش نقدر ندخل داك الفصوص نتاع الثوم كامله. المهم بالنسبه لهاد القاروره اللي وجدت فيها زيت الزيتون والثوم، نتوما غديروا القياس اللي بغيتو. غادي تخليوها لمده 20 يوم تبقى هكايا مسدوده
وما تستعملش حتى دوز 20 يوم. من بعد انا غادي نقول لكم الطريقه اللي كندير لبنتي كل صباح. كل صباح قبل الفطور على الريق فاش كتفيق من النعاس كنعطيها ملعقه كبيره. شحال هذه ملي كانت مازال شويه داك 3 سنين هكا كنت كنعطيها معلقه صغيره لحقاش السن ديالها مازال صغير. حاليا عندها 6 سنين كنعطيها ملعقه كبيره من هذا المحلول هذا، من هذا الزيت اللي مرقد فيه الثوم. كندفيها لها شي شويه على النار. بالنسبه لبنتي يعني واخا صغيره ولفات عليها من صغرها، يعني ما كرهناش الوليدات كاملين نولفوهم على حاجه بحال هذه. كيف قلت لكم الزيت الزيتون والثوم عنده منافع لا تعد ولا تحصى في الصحه ديالنا. كذلك الناس اللي عندهم مشكل ديال الضغط كيطيح لهم الضغط، والمشكل الناس اللي عندهم الضغط نازل يبعدوا من الثوم. يمكن لهم يستعملوا زيت الزيتون ولكن الثوم يبعدوا منه، لان انا ما كنستعملوش نهائيا، عندي مشكل الضغط. كيف قلت لكم هذه الوصفه هذه كيستعملها بنتي وراجلي، خصوصا بنتي كنعطيها لها وكنحرص انها تشربها كل صباح. ملعقه كبيره كندفيها لها فوق النار وتشربها على الريق، خصوصا في الوقت نتاع البرد او فصل الشتاء ولا شي حاجه كنعطيها لها. كيجيها داك الزكام او داك الكحه كتجيها خفيفه ما كتجيهاش مجهده، كنخليها ترتاح منها غير في وقت الصيف هي اللي ما كنعطيهاش. هذه الوصفه هذه تستعمل يوميا بدون انقطاع، وان شاء الله ان شاء الله غادي تحسوا بواحد الفرق كبير وما غاديش تندموا عليها. وبالنسبه لهذه الوصفه هذه راه بزاف الناس عارفينها، يعني ماشي انا جبت لكم شي حاجه اللي ما كايناش، يعني حاجه اللي بسيطه وسهله. كيف قلت لكم بزاف الناس غيكونوا عارفينها، ماشي يقدروا يقولوا لي ما جبتيش شي حاجه اللي يقدروا يقولوا لي هذه حاجه معروفه. ولكن انا فاش جيت نوجد لبنتي هذه قلت ماشي مشكل نتشاركها معكم ونوريكم الحاجه اللي كنستعمل لبنتي كل صباح. ولا جربتوها ان شاء الله متاكده ما غاديش تعاودوا تستغناو على هذه الوصفه هذه، لان انا هذه سنين وانا كنديرها لبنتي. ما يعني ان فوا كيدخل الوقت ديال البرد كنوجدها ليها، وما كنوجدلاش غير وحده، كندير لها جوج من هادو باش فاش ان فوا تسالي وحده كنلقى عندي وحده اخرى ديجا واجده باش ما كنحبسش ما كنقاطعش عليها. ومن بعد داكشي الاخرى اللي تسالات كنعاود نعمرها كنعاود نوجدها مره اخرى. فهي كتقوي لنا المناعه ديالنا بواحد النسبه كبيره، يعني كتفيدنا في الصحه ديالنا بزاف، وان شاء الله تلقاو عليها الراحه وتستافدوا منها بزاف. وكذلك ما تنساونيش في اللايكات وفي التعاليق ديالكم الزوينه، وما تنساوش تبارطاجيو او تشاركوا الفيديو او الوصفه في مواقع التواصل ديالكم. ما سخيتش بكم ونخليكم دابا باش نتلاقاو مره اخرى ان شاء الله في وصفه طبيعيه.